ازيكم عاملين ايه؟ المفروض امبارح كانت تنزل الحلقة بتاعة الكورس بتاعنا، ولكن وانا بكتبها بصراحة كنت بواجه تفكير كتير قوي، وانا ما كنتش قده صراحة. كنت حاسس ان انا لازم اطلع اقول ده مش كلام مكتوب، مش حاجة انا مفكر فيها صراحة. انا كل اللي انا خدته قرار ان انا هقول كلام من القلب لاخواتي او الناس اللي عندي او الناس اللي بتتابعني. انا حسيت الفترة اللي فاتت ان من كتر اللي بيحصل حوالينا، من كتر ما القضية بتاعتنا اتفتحت بشكل اكبر مع اخواتنا، وان القضية كده كده ما كانتش اتقفلت بس كان نوعا ما الموضوع هادي. اللي حصل الايام اللي فاتت خلانا احنا وصلنا لانهزام نفسي، او بقى في ناس مهزومة نفسيا، وده بيحصل بسبب ان بيبقى في اشاعات كتير جدا بتحصل وحاجات كتير قوي بتطلع، واحنا بنبدأ نتحمس فيها ونشوف ان احنا لا احنا لازم هنعمل كذا، وبعد كده الموضوع كله بيروح، فانت بتبدأ تهدى تاني وتبدأ تعلى وتهدى مع كل اشاعة، لغاية لما انت بتوصل انك بتبقى خلاص اتهزمت نفسيا. انت عارف ان كل ده كلام ملوش لازمة، صدقني ده اللي انت